وبعد ذلك فأدعو الأخ محمد حنظلة أن يأتي هنا ويكتب أمامنا خطبة عربية بليغة جيدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل والأساتذة الكرام وزملاء الأعزة والضيوف الأكارم، إني أريد أن نخطب أمامكم حول الموضوع مسؤوليات الشباب المسلم. أيها الإخوان، إن الشباب المسلم له مكانة مرموقة في المجتمع البشري وأهمية عظيمة في أي قوم من أقوام العالم، وهو حجر الزاوية وأساس البنيان الذي يقوم عليه صرح الأمة، ومنبع القوة الذي تنبع منه معجزات ويجيء بالأعاجيب في حياته الفردية والجماعية. إنه مصدر كل خير وسعادة، ونقطة كل تحول وانقلاب، ومنطلق كل ثورة، وفلاح القوم ونجاح المجتمع منوط بناصية الشباب، فإن الشباب تجري فيه الحماسة والغيرة مجرى الدم، فهو لا يلتفت إلى الوراء، بل هو ينظر دائما إلى الأمام وإلى التقدم، ويسعى إلى التطور والازدهار والفوز والسعادة في الآجل والعاجل. وإن وقفت الجبال في سبيل المجد والكرم صدمها صدمة عنيفة وقاومها مقاومة شديدة حتى تخر أمام همته العالية وقوته المتصاعدة خر العبد المتواضع أمام إله العالمين. وإن الشباب أمل الأمة ومستقبل الملة ورجاء القوم وحافظ الدين، وهو يدافع عن البلاد ويحافظ المناطق والأمصار، وتتدفق في قلبه عاطفة قوية وحماسة جياشة. أيها الشباب، إن المسلمين اليوم يمرون بمرحلة عنيفة ويواجهون أزمات وقضايا شديدة ويعانون بمصائب كثيرة، وإن أعداء الإسلام والمسلمين يسعون ويريدون أن يشوهوا صورة الإسلام والمسلمين، وإنهم يهدفون المسلمين في كل مجال من مجالات الحياة. إنهم يتهمون إلى الإسلام أنه دين قديم. فيا أشبال الأمة الإسلامية، يجب على شباب الأمة وأشبال الإسلام أن يحطموا ظلم الليالي ويردوا مكايد مكثفة وردودا قاطعة شافية، ويسبقوا إلى العوالي ويرفعوا دين محمد صلى الله عليه وسلم. تعيش الأمة الإسلامية بين الزفرات واللنات، وأنت النجم الشالق والكوكب المشرق في هذا الظلام الدامس الطويل. فمسؤولية الشباب المسلم أن يخرج الناس من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ويلعبوا دورا هاما في سبيل نشر الإسلام في العالم. والله الموفق والمعين، وما علينا إلا البلاغ.